وانا بعرف انه انتم موجوعين، وبعرف انه مثل ما انتم موجوعين احنا عندنا. حلو حلو حلو. يلا تحت تحت على السيارة. نحن وعدناكم، نحن وعدناكم ان نقول ونكون دائما واضحين معكم، وان شاء الله حتشوفوا ان هيدي الحكومة مع فخامة الرئيس حنكون دائما جنبكم وجنب الناس ووجع الناس. مظبوط في هدر بالبلد، مظبوط في فساد، ولكن نحن حنحارب هذا الفساد. انا حبيت اجي لعندكم هون لاقول لكم انه نحن ان شاء الله هذا النوع من النوع من الفساد قرب قرب دوب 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 حننهيه، وهذا النوع من الهدر، وان شاء الله حنكمل هالمسيرة معكم ويعطيكم العافية. مش انا يا خيي، مش انا وحياتك. خلينا نسحبه، خلينا نسحبه يا اسحبوا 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 يا اخوان. هذا المشوار، هذا المشوار ورا. ايه بس شو بدك تعمل؟ ربيع ربيع المواطنين بدهم يسمعوا لا للضرائب، رح يقولوا لهم هيك.